سلام يا سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد الاخوان. المهم حنايا نهار الرابع في كازابلانكا. المهم جينا دوزنا واحد test ديال الكره الاخوان مع واحد l'académie هنايا في كازا. من بعد غادي نعطيكم ال détails ديال هاد l'académie هادي بالنسبة للناس اللي تيلعبوا كره، الناس اللي كيشوفوا راسهم مواهب، عندهم passion ديال الكره، باغيين يوصلوا في كره. هاد l'académie راه زوينه، كدير كل عام test تقريبا هنا في كازا. المهم الاخوان غادي نبارطاجي معكم من بعد ال détails ديال هاد l'académie هادي، كيفاش ديروا l'inscription، كيفاش الاجواء كدوز، كيفاش كلشي. المهم حنا راه النهار الرابع دابا، هما عندهم كيديروا 3 ايام ديال ال test par sélection، يعني كدوز النهار الاول، لا تسيليكسيونيتي كدوز النهار الثاني، لا تسيليكسيونيتي كدوز النهار الثالث اللي هو كيتسمى grand finale. من بعد غادي نعطيكم ال détails ديال هاد l'académie هادي. راه مزيانه بزاف ديال الناس اللي باقيين صغار في l'âge وعندهم موهبة ديال الكره وباغيين يحترفوا في الكره، هاد l'académie راه زوينه. المهم نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج. هذا النهار الرابع لقيتونا كارين في Stay Here، واحد الاستوديو هنايا مع الدراري. المهم غادي نبارطاجي معكم الاستوديو كيفاش داير الاخوان. الاستوديو زوين صراحه، كيستاهل ان بنادم الا كان جاي دويره كازا، surtout انا جيت en fin de séjour. هاد Stay Here هادي صراحة زوينة الاخوان بالنسبة لجوج الناس، ثلاثة الناس تقدر تكريها، صراحة مزيانه. غادي نبارطاجي معكم هاد الاستوديو هذا كيفاش داير الاخوان. المهم هذا هو الاستوديو les amis، هذا الصالون، هذا التلفزة راه فيها كل شيء، هادي canapé هادي يقدروا ينعسوا فيها جوج الناس، كاين البالكون لهيه، هادي المراية les amis، هادي الكوزينة هنايا، couloir، هذا هو الباب، تدخل من هنا كتلقى الكوزينة هي هادي، راه فيها كل شيء الاخوان، فيها ال micro-ondes، فيها الثلاجة، هادي هي الثلاجة، كاين هنايا الفريغو لا بغيت بنادم مع الصيف وهادي بنادم كيبغي يبرد الماء، يبرد اي لعيبة بغا. المهم هنا كاين ال chauffe-eau، هنا poubelle حاشاكم، هنا ماكينة الصابون، هنايا بعض المعينات تقدروا تحتاجوهم. وهذا ادم او مولك لي هنايا ادم، ها كيفاش اخي ادم؟ دور لي البال، دور لي البال، دور لي البال. joueur. joueur ديالنا. المهم هذا هو بيت النعاس les amis، هانتوما كتشوفوا هنايا. كاين. راه يهز جوج ديال الناس. ها هو السي بدر مولك ليا. المهم هنايا الدوش هو هذا، هنا بلاكارات تقدروا تحطوا حوايجكم. هادشي اللي كاين les amis. استوديو صراحة زويون، كنا كرينا واحد الاستوديو قبل هذا، كرينا واحد الاستوديو قبل هذا الاخوان، اللي هي جيت بعيد شي شوية من هنا، شي تقريبا شي 600 متر، شي هو صراحة زوين، من ال Airbnb. دابا نبارطاجي معكم كيفاش داير. المهم هذا الشيء اللي كاين les amis. من بعد ان شاء الله غادي نزيد نبارطاجي معكم بعض اللقطات. هذا النهار الرابع في كازا، صراحة الاجواء داز في كازا زوينة، مازال نقدروا ندوزو ان شاء الله شي يومين اخرى الا كتاب، وغادي نزيدو نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج. وهذه هي الاطلاله اللي كاينه في السطح les amis، اطلالة صراحة زوينة اللي كتطل على القطب المالي اللي كاينه في كازا. تقدر تطلع انت و les amis ديالك تجلسوا فيها، ديروا قهوة، تجلسوا تدردشوا شوية، صراحة منظر يا سلام، سير شوف الصباح. المهم les amis خرجنا نتصيف واحد السماك هنايا بين بيتزا، من بعد غادي نبارطاجي معكم كيفاش داير. المهم الدراري جاهم الجوع ما فيهم ما يطيبوا. المهم خرجنا نقصيو وكنتسناو دابا la commande، ومن بعد غادي نبارطاجي معكم les amis شنو كاين. المهم les amis سالينا ال mission ديالنا في كازابلانكا، حاليا غادي نشوف حالنا. المهم sélection صيفطو mail البارح، المهم الدري ما داش، المهم غادي نشوف حالنا دابا. حاليا غادي نمشيو للمحطة ديال الترام، ومن بعد ان شاء الله غادي نشرح لكم بالضبط détails هذاك l'affaire ديال هاد l'académie هادي، هادشي اللي كاين. من بعد les amis مشينا لزناتة عند شي عائلة، ريحنا استرحنا من التعب ديال هذيك 4 ايام. من بعد توجهنا لشاطئ زناتة، قصرنا شوية، تصولاجينا شوية تمايا كما كتشوفوا. خليكم مع الفيديو واستمتعوا بالفيديو، وما تنساوش تدعموا la vidéo ب like، commentaire، و partager la vidéo العجب.